السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي. أتشرف بوجودي معاكم. موضوعنا النهاردة عن تحليل الإيدز. النهاردة هنتكلم ونشرح إيه هي التحاليل المطلوبة عشان نشخص الإيدز، سواء في المراحل الأولى أو حتى بعد لما أكتشف إذا كان هذا المريض إيجابي. إيه هي التحاليل اللي المفروض نعملها عشان نتابع الحالة بتاعته. بردك النهارده هنتكلم عن تحليل الايدز المنزلي، وهنتكلم ايضا عن تحليل الايدز لما يطلع سلبي وتبقى عندنا اعراض للايدز. ايضا النهارده هنتكلم عن الانواع بتاعه التحاليل من حيث الجيل الاول او الثاني او الثالث او الرابع، ايه الفروق اللي ما بينهم، وايه هي فتره النافذه. وهنتكلم ايضا اذا كان في مثلا مرض معين عند الشخص دوت، او بياخد ادوية معينة، او واخد تطعيم كورونا، هل ده يؤثر على نتيجة التحليل ولا لا. كل الموضوعات دي النهاردة احنا هنتكلم فيها. هنبتدي الاول ان احنا نفهم ان تحليل الايدز ده من ضمن التحاليل الممتازة اللي بتكتشف مرض الايدز. وده احنا بنلجأ ليه لان مرض الايدز او الاتش اي في، طبعا لازم نفرق ما بين الايدز والاتش اي في. الاتش اي في ده هو دخول الميكروب لجسم الانسان، اما الايدز دي المرحلة المتأخرة اللي بيعاني منها المريض لو ما خدش العلاج بتاعه. هيمر بمرحلة الايدز دي، مرحلة متأخرة من المرض. لكن اللي احنا بنتكلم عنه عادة هو مريض الاتش اي في. طبعا اختبار الاتش اي في ده هو بينقسم الى عدة اقسام. مهم جدا ان احنا نعرف ان في الجيل الاول والجيل الثاني والجيل الثالث والجيل الرابع. طبعا مهم قوي ان احنا نفهم الجيل الاول ده. نادرا دلوقتي ما بيتعمل على مستوى الوطن العربي، وده بيعتمد اساسا على الكشف عن النوع او النمط الاول من الاتش اي في. وده بنكتشف فيه اللي هو الاميونوجلوبولين جي، ده الاجسام المضادة لهذا الفيروس. طبعا ده اساسا بنكتشف هذا التحليل او بيطلع ايجابي بعد مرور 3 شهور، يصبح قطعيا. اما الجيل الثاني فهو بيعتمد على اكتشاف الاميونوجلوبولين جي او الاجسام المضادة في جسم المريض للنمطين او النوعين، اللي هو النوع الاول والنوع الثاني للاتش اي في. وده ايضا بيبقى قطعي بعد مرور 3 شهور. الجيل الثالث ده اساسا بنكتشف الاجسام المضاده للاتش اي في 1 والاتش اي في 2. وده نوعين من الاجسام المضاده، الاي جي جي والاي جي ام. طبعا الجيل الثالث ده اساسا منتشر جدا في الوطن العربي عندنا، وده بيبقى قطعي بعد 10 اسابيع. الجيل الرابع هو عبارة عن الأجسام المضادة الاي جي جي والاي جي ام ضد النمط الأول والنمط الثاني لفيروس نقص المناعة اللي هو الاتش اي في. أيضا الجيل الرابع ده عبارة عن الأجسام المضادة وفي نفس الوقت للنوعين بتوع الاتش اي في، بالاضافه للبي 24. وده جزء من الاتش اي في نفسه. البي 24 ده جزء من الانتيجين بتاع الفيروس، وده قطعي بعد 6 اسابيع. اما اختبار البي سي ار وده دقيق جدا. البي سي ار ده بيبقى قطعي بعد 9 ايام، وده بنكتشفه في الدم. بنشوف الانتيجين نفسه بتاع الفيروس، وبالتالي ده اكثرهم يعني بيبقى 9 ايام فقط. ونقدر نشخص اذا كان هذا المريض عنده اتش اي في ولا لا، وبيبقى قطعي بعد مرور 9 ايام. طيب بالنسبة للاختبارات اللي هي اساسا في المنزل، في بعض الحالات ما بيبقاش عايز يروح مستشفى او عند طبيب، وبيضطر ان هو
يشتري الاختبار المنزلي، وده اساسا استعماله سهل. احنا اساسا بنفتح العبوة البلاستيك وبنشك نفسينا وبنحط نقطة دم على المكان المخصص لنقطة الدم، وفي نفس الوقت بنحط فيه محلول بيتحط على نقطة الدم دهيت، بنلاقي فيه علامة حصلت في إشارة الكنترول، وبالتالي يبقى التحليل ده كويس أو معتمد. بعد كده بقى في خلال ال10 دقايق التاليين لو ظهرت شرطة تانية معناها ان انا ايجابي عندي اتش اي في، لو ما ظهرتش شرطة تانية جنب الكنترول معناها ان انا سلبي من الاتش اي في، وده نتائجه معتمدة وتكاد تكون زي بالظبط الجيل الرابع. يعني بعد 6 اسابيع لو طلع سلبي فانت سلبي تماما من الاتش اي في. ايضا مهم جدا ان احنا نبقى عارفين ان اختبارات الاتش اي في لا تتاثر بالمرض. يعني لو انت عندك اي مرض، سواء كان عندك روماتويد او عندك بعد الشر اورام او عندك انفلونزا او ضغط عالي او سكر، كل هذه الامراض لا تؤثر على نتيجة الاتش اي في. ايضا لو انت بتاخد ادوية معينة زي كورتيزون او بتاخد ادوية مثبطة للمناعة او بتاخد ادوية علاجية للضغط او للسكر، كل الادوية لا تؤثر على نتيجة فحص الاتش اي في. ايضا بالنسبة في ناس كانت بتسأل على تطعيم كورونا، هل ده يؤثر على نتيجة الاتش اي في؟ لا، هذا لا يؤثر على نتيجة اختبار الاتش اي في، اطمن. طيب في بعض الاسئلة عن الاعراض. انا بيجي لي اعراض زي اعراض الاتش اي في بالظبط، يعني المريض في بعض الاحيان من التوتر والندم بيجي له نفس الاعراض بتاعه الاتش اي في، يعني بيحصل له بياض في الفم على اللسان، وبيحصل له ان هو يخس ينقص وزنه، وعرق زيادة عن اللزوم شديد، وفي نفس الوقت بيحصل انتفاخ في الغدد الليمفاوية سواء في الرقبة او تحت الباط، وفي بعض الاحيان بيحصل طفح جلدي سواء على الجسم او على الاعضاء الجنسية. هل ده معناها ان هو عنده اتش اي في؟ لا، لو انت سلبي بعد مرور فترة النافذة، يعني بعد ظهور الاجسام المضادة زي ما انا قلت في بداية الفيديو، معناها انك انت سلبي، يعني انت ما عندكش اتش اي في، اطمن. طبعا في ناس بتسيب شغلها، وفي ناس بتسيب زوجاتها، وفي واحد بيفسخ الخطوبة من التوتر والندم والقلق، كل دي اعراض نتيجة اكتئاب وتوتر. لكن انا عايزك تطمن تمام الاطمئنان. بالنسبة لنتيجة اختبارات الاتش اي في او الايدز، الاختبارات بتاعته دقيقة بنسبة 99.9%. طبعا دي اساسا نسبة الحساسية بتاعته مهمة جدا ان احنا نفهم ان ده اختبار حساس. لو انت سلبي فانت سلبي. طب لو طلعت النتيجة ايجابي، لو طلعت النتيجة ايجابي المعمل ما بيبلغكش، لا، المعمل على طول بيعمل اختبار تأكيدي عشان يتأكد من النتيجة قبل ما بيبلغك. فبيعمل اختبار اسمه الويسترن بلوت، ده اختبار تأكيدي عشان يتأكد فعلا انك انت ايجابي. فاطمن، هو لو طلعك سلبي معناها انك انت سلبي بنسبة 99.9%. وكلمة بنسبة 99.9% دي كان في بعض الناس بتسأل هل في نسبة خطأ في تحليل ال HIV؟ لا، مفيش نسبة خطأ إلا لو حصل خطأ بشري. يعني واحد مثلا من المعمل مثلا حط عينة بدل عينة، وده طبعا حالات نادرة جدا جدا لا تذكر، وده ممكن يحصل مثلا في منطقة ريفية أو في منطقة عشوائية، وطبعا المعمل في هذه الحالة بيغلق وبيتلغي الترخيص بتاعه. فاطمن، يعني نتائج تحليل الاتش اي في 99.9%. لو انت سلبي فانت سلبي تماما. دي نقطة. النقطة الثانية، في ناس كانت بتسأل على النسبة المئوية اللي موجودة في التحليل. ساعات مثلا المعمل يكتب رقم مرجعي، مثلا لو اكتر من 1 يبقى ايجابي، لو اقل من 1 يبقى سلبي.
فيكتب لك مثلا انك انت 2/10 مثلا، او في البي سي ار يكتب لك انك انت اقل من 5، بينما لو اكتر من 5 تبقى ايجابي. افرض ان هو كتب لك انك انت رقم 3 مثلا، هل ده معناه انك انت عندك فيروس الاتش اي في بس عدده قليل؟ لا، هذا ليس معناه كده. النسبة طالما قلت عن النسبة المرجعية معناها ان انت سلبي تماما، انت ما عندكش فيروس الاتش اي في نهائيا. اطمن ايضا من هذا الموضوع. ايضا مهم جدا ان احنا نعرف ان احنا الحالات بقى اللي هي بتطلع ايجابي وبتتاكد ان احنا عرفنا خلاص ان هي ايجابي، طبعا دي بتروح تتعالج عند الطبيب. في بعض الناس كان بيسأل: يا دكتور انا دلوقتي اتبرعت بالدم مرة واثنين وثلاثة وطلعت كويس، يعني ما عنديش حاجة، هل ده معناها ان انا ما عنديش اتش اي في؟ ايوه، ده معناها ان انت ما عندكش اتش اي في، لان احنا اساسا في بنوك الدم لازم نعمل اختبارات الاتش اي في ونتاكد ان انت خالي من اتش اي في. فطالما انت اتبرعت حتى ولو مره واحده، معناها انك انت خالي من الاتش اي في، طالما انك انت اتبرعت في الفتره بعد مرور فتره النافذه. لكن في بعض الناس بتقول: والله انا اتبرعت مره واثنين وثلاثه على مرور شهور وسنين. فعلا انت 100% سلبي، اطمن، قطعيا انت سلبي من الاتش اي في. طيب، في الحالات بقى اللي هي زي ما قلت طلع ان هم ايجابي فعلا للاتش اي في، لما بيروحوا للطبيب بنعمل لهم اختبارات تانية على اساس ان احنا نبقى مطمنين على الحالة المناعية بتاعتهم، وبنطمن بنعمل بي سي ار كمي عشان نقدر نعرف عدد الفيروسات في المليمتر المكعب قد ايه، وبنعمل اختبار السي دي 4 اللي هو اساسا بنشوف المناعة بتاعت الشخص دوت قد ايه، سواء عدديا او بالنسبة، عشان نطمئن ان هل المناعة بتاعت الشخص دوت كويسة ولا لا. طبعا انا بشجع كل الناس ان هي اساسا اذا كان مر بتجربة علاقة غير شرعية غير محمية او حتى محمية، ان هو لو عايز يطمن على نفسه يبقى لازم يعمل الاختبار. واحب الفت النظر ان احنا اساسا في استشارات طبية على الواتس بتاعنا. انا هسيب رقم الواتس في صندوق الوصف وفي اول تعليق. ارجو ان احنا نتخلص من الوهم او الوساوس ونعمل التحليل عشان نعيش حياة هادئة مطمئنة بدون اي قلق. مهم جدا ان احنا نتخلص من القلق والوساوس. اشكركم جزيل الشكر، وارجو ان كنتوا تكونوا استفدتم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.